بمكون واحد فقط راح تحاربي النحافة الشديدة، راح تسمني كل المناطق الأنثوية الجسم، وراح تزيدي من 5 إلى 7 كيلو في الشهر واحد فقط. بسم الله على بركة الله. هذه الوصفة إن شاء الله راح تسمن لكم المناطق الأنثوية تسمين الجسم كامل. راح تبدأ لكم بالخدود، تسمن لكم الخدود وتكبر لكم المناطق الأنثوية، الصدر والمؤخرة والأرداف، بمكون واحد فقط. هذا المكون رائع جدا، يستعمل في العديد من الوصفات لزيادة الوزن ومحاربة هشاشة العظام، وكذلك راح يحمينا ويقوينا المناعة تاعنا. بالنسبة للمكون هذا البنات هو عبارة عن جلجلان أو بما يسمى السمسم. جلجلان البنات رائع جدا ومفيد جدا في تسمين المناطق الأنثوية الخدود في مدة قصيرة جدا. كيفاش نستعملوا هذه الوصفة؟ لازم تشروا البنات جلجلان. راح تلقوا حبوب، انتم ماكمش راح تستعملوه على شكل حبوب، لانه اذا استعملنا جلجلان على شكل حبوب راح يضرنا وراح يسبب لنا مشاكل في القولون العصبي. واش راح نديروا؟ راح نحمصوا، اول حاجه نحمصوا ولا بمعنى انه نقليو هذاك الجلجلان، ومن بعد ما نقلوه راح نرحوه، نحصلوا على بودره. هذه هي كما راكم تشوفوا في لا فيديو، لازم يكون بودره، ترحوه مليح مليح هكا باش ما يضركمش في ليستوما. بالنسبه انا هنا الجلجلان خذيت علبه من شوكولا اوبتيلا، تقدروا تستعملوه في الشوكولا كما تستعملوه في لايورت، في الحليب مع الماء كذلك. انا نفضل هنا الشوكولا، خذيت كميه قليله، كان ديجا عندي لابواط هذه فيها مخلطها من قبل بعد ما لقيت ريزلتا هايله، ولكن حبيت نزيد نضيف لها الجلجلان. دونك خذيت هنا علبه الاوبتيلا هذه ولا علبه الشوكولا، صبيت فيها كل الكميه هذيك اللي شفتوها البنات تاع جلجلان. لازم تكثروا الكميه، اذا درتوا كميه قليله راح تمد لكم ريزلتا بطيئه جدا. دونك لازم تكثروا من الجلجلان، ديروا كميه كبيره، يعني حوالي من 5 الى، اذا كانت العلبه تاعكم تاع لايورت كبيره ديروا حوالي من 5 الى 10 الى 7 ملاعق كبار من الجلجلان. دونك لازم كمية الجلجلان ولا السمسم تكون كبيرة على هذيك الشوكولا. كما قلت لكم البنات تقدروا تستعملوا في بلاصة الشوكولا، تقدروا ديروا لايورت، وتقدروا ديروا كذلك مع الحليب يكون دافي. وهذه هي بالمهم المكون تاعنا الأساسي في هذه الوصفة، وهو السمسم ولا الجلجلان، يكون محمص مليح ويكون مرحي بيان، حبوب يعني يكون بودرة هكا، ما يكونش حبوب يكون بودرة هكا باش ما يدرناش مشاكل في المعدة. نروحوا دوك لطريقة الاستعمال يا البنات. هذه الوصفة يعني سهلة جدا. بالنسبة لطريقة الاستعمال راح تكلوها ملعقتين صغار وراء الفطور وملعقتين صغار وراء العشاء، يعني قبل النوم راح تستعملوها ديما وراء الماكلة هكا، تفتح لكم لابيتي وراح تمد لكم نتيجة، راح تسمن لكم المناطق الأنثوية. راح تشوفوا البنات باللي من اليوم الثاني أو الثالث فقط، يعني في 3 أيام راح تشوفوا نفخ في الخدود، راح تصفي لكم البشرة. يعني أنا مجربة مني شخصيا كي ناكل الجلجلان نشوف بلي لابو تاعي بدات تصفالي والخدود تاعك يبداو يسمانوا من 3 أيام فقط. بعد أسبوعين راح تشوفي انتفاخ ولا السمنة في المناطق الأنثوية تاعك، في منطقة الصدر، في الأرداف وكامل الجسم. لكن مع المداومة والاستمرارية لازم تداوموا على هذه الوصفة، ولازم تستمروا فيها لمدة لا تقل عن شهر، يعني تاكلوها من شهر وأكثر حتى توصلوا النتيجة المرغوبة. ثميك كي توصلوا الوزن اللي راكم تحوسوا عليه والوزن المثالي للجسم تاعكم تقدروا تحبسوها. بعد ما تحبسوها ما كمش راح تعاودوا ترجعوا النحافة مسبقة وإنما هذه الوصفة راح تساعدكم في علاج النحافة للأبد. راح تتخلصوا من مشكل النحافة للأبد حتى إذا حبستوا هذه الوصفة.